ريح استاذ، ما بدها هالقد. معقول يا حظي شو عاطل؟ مطربي مثل هيدي عريقة بتعطيني موعد وعندي بالبيت تيجي ما تلاقيني؟ ايه طبعا اكيد بدها تزعل وما تعود تحكيني. انت الحق عليك استاذ، ما كان لازم تترك البيت. يا اخي كنت عم جيب المقدح لعلق لها صورتها. هيدا هو سبب المشكله، المقدح. يلا بسيطه، خيرها بغيرها. مزبوط، خيرها بغيرها. انا طالع. لوين استاذ؟ خليك اقعد، متونسين فيك. طالع نام بين غبرة ألحاني العتيقة وبدفى كلمات أشعاري الرقيقة. العمى كيف طلعت معك هاي؟ منيحة. يلا استاذ، بسيطة، بيضرب من ميل وبيستلقى من ميل. بس مش على علمي بيضرب على الميلتين. الله معك استاذ، الله معك. حرام هالاستاذ، قليلي شو صار فيه؟ هو في كانت الست كرم على درب جاي لتشتري لحن. ليه هو ده ملحن؟ إيه وشو لكان؟ بس مش باين عليه. وبدل ما تدق على الملحن دقت على بودي بالغلط، افتكرته السيد جميل جمال، وهلا ييه بودي سوري في خبروه؟ ما خبرتيه الخبرية كلها، لشو عم تسأليني؟ قولي ما عليه، كريم بيحمل سر. وكالعادة الأستاذ بودي سكت عن الموضوع وعمل نفسه جميل جمال. ايوه، والست كريم عدارب طلبت منهم كلام ولحن، وهلا بودي وعبدو عم بيلحنوا لها الغنية، هيدي هي الخبرية. بس مالكش حق يا بودي. هي ما خبرتك بيت القصيد، الغنية ب$5000. لك حق يا بودي. بس ده مش خطر؟ لا يا خيي، إذا ما عجبتها الغنية ما بتاخدها، وإذا عجبتها بتاخدها وبتعطينا $5000. بتعرف شو يعني $5000؟ أنا اللي عارف يعني إيه. بس هلا بدنا تشايكوفسكي فوق يخلص اللحن، صار مغيره 3 مرات ومش عم يزبط معه، إن شاء الله يخلصوا قبل ما تتصل كريم عدارب. اكسكيوز مي كريم. خد راحتكم، كده أو كده تعبان وعاوز أنام. بودي قد ايه برأيك بدي وقت ضل نزبلته لعبده؟ روقي شوي وبتزبط الخطة. طب ما زهقنا. زهقنا؟ اصطفلي، خليكي هيك، انت بتلحقيه وهو بيهرب مني. بس انا ما بدي هيك. مشان هيك لازم تروقي وشوفي كيف هو بده يصير يلحقك وانت تهربي منه. انا اهرب من ابدو؟ ما بقدر، نو واي. بالاول مبلا واي، بعدين بتزبط الشغله. ها اجا الصنباطي، شو زبط اللحن؟ خي مش عن يزبط معي، صرت ملحنه 3 مرات ومش عن يزبط. شفت؟ طلعت بتعرف تكتب بس ما بتعرف تلحن. بودي انا صرت قايل لك 100 مره ما تتحدانيش ها. طب لحن تنشوف. خي مش عن يطلع معي، طيب ايش بعمل؟ لك هيدا لحظه ما حشي وعي ما حشي وعي. كريم ايش قلت؟ عيد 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 عيد. كل الأحوال كل الظروف ما بنسى عيونك، لا والله مثلن ما بشوف. لو مهما أبرم لو مهما أشوف بقفر عيونك وحياتك من بين ألوف. ركب اللحن يا شباب. من ورا شخير كريم. من ورا شخير كريم استوحيت النغمة الأساسية للغنية. برافو عبدو، برافو برافو عبدو. برافو على إيه؟ الله يخليك كريم، رجع نام لأن هلأ بدي لحن الكوبليه. معقول في كوبليه؟ ما كنا وعينا للزلمه. يلا دورو دورو. تفضل استاذ.